السلام عليكم ورحمة الله. كل سنة وحضراتكم طيبين بمناسبة عيد الأضحى المبارك. والنهاردة إن شاء الله هنعمل ورقة لحمة بطريقة تحفة جدا وهتعجبكم، هتعتمدوا الطريقة دي. بس هنعملها النهاردة برقبة. هنعملها ازاي؟ يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ طريقتنا أو وصفتنا النهاردة. معايا رقبة مغسولة كويس وسبتها تنشف او نشفتها يعني في المصفى، ومعايا 3 من الطماطم شرايح، 3 من البصل شرايح، كمان معايا كوسة وبطاطس قطعيهم زي ما تحبي، وكمان معايا 3 من الجزر مقطعهم بالشكل ده. معايا كمان كرات وكرفس الاتنين حوالي كوباية الا ربع. معايا لتتبيلة اللحمة فلفل اسود وقرنفل وقرفة وجوز الطيب. هناخد يعني هناخد معلقة من الفلفل الاسود صغيرة، ومن كل حاجة هناخد نص معلقة بقية التوابل. هناخد بقى التوابل دي وهنحطها على اللحمة وندعكها كويس بيها، وهجيب البصل اللي قطعناه هو والطماطم والكرات والكرفس وهحطهم على بعض. هحط عليهم كمان رشة من الملح ورشة فلفل اسود وهدعكهم كويس. ومعايا كمان عود من الريحان وكمان عودين من الروزميري، هقطفهم واقطعهم وهحطهم على المكونات دي. يلا بقى ندعك كده كل المكونات دي كده مع بعض، يعني هاخد جزء منها وهسيب جزء منها. وبعد ما دعكت كل المكونات دي كده مع بعض هجيب ووك وهحط فيه قطعة زبدة، وكمان هحط حوالي معلقتين من الزيت، وهنزل بالرقبة اللي تبلناها. بس هنزل قطعة قطعة علشان اللحمة تحتفظ بالسوائل جواها، لأن اللحمة لما بتحتفظ بالسوائل لما بتخلص بتكون في الأكل بتكون حلوة جدا، بالنسبة لأنها بتكون جوسي يعني طرية، ما بتكونش ناشفة، ما بتكونش نزلت كل السوائل اللي فيها. فدي نقطة مهمة قوي، إن هي تاخد صدمة من على الجنبين. عشان كده ما عملتهاش ني في ني وحطيتها في الطاجن على طول. وكمان لسبب كمان علشان تستوى تبقى مستوية جدا في الطاجن، يعني ما تبقاش ناشفة او جامدة. بعد ما اخدت اللون البني الجميل ده من على الجنبين، انا محتاجاه كلون وكمان محتاجاه كطعم في الطاجن، بيديني طعم حلو جدا كده. غليت ميه في الكتل وهحطه بقى على اللحمه، ولما يطلع الريم اللي هو بيكون فوق الوش ده بشيله، عشان دي بتكون طعم زفارة مثلا، بنشيلها عشان اللحمة تبقى طعمها حلو. وبعد اللحمة المية ما تقصر فيها جدا، يعني تشرب المية اللي فيها ويكون فيها نسبة بسيطة كده مع الصوص، هبدأ بقى. تعالوا بقى نحضر طاجن الخضار بتاعنا. هجيب الورق الفويل، وعشان هو غير صحي حطيت فوقه ورق زبدة. نزلت بالخضار اللي هو طماطم وبصل، نسيت اقول لكم كمان حطيت 4 فصوص توم قطعتهم شرايح. حبيت بقى ازود هنا بزلة كمان وبالجزر بتاعها، لاني انا بحتفظ بها في الفريزر بزلة بجزر وانا اوريدي كمان مقطعة جزر تاني. هحطه بقى اعمله طبقات كده، وهعمل واحط كمان طبقة من البطاطس والكوسة. يعني حطيت الاول الطماطم بالخضار اللي هو الطماطم بالبصل بالمكونات بتاعته بالكرات والكرفس، وحطيت طبقات بقى من الخضار وبصل، وهكذا بقى هعمل طبقات كده زي ما تحبي اعملي. المهم ان هو يكون طبقات بالشكل ده، عشان وانتي بتغرفيه هتلاقي ايه انك بتاكلي منه طبقات. تقدري بقى تتبلي الخضار بملح وفلفل خارجي، وبعد كده تبداي تحطيه ترصيه، او لو انتي حابه تحطي كل ما تحطي طبقه خضار، عشان احنا ما تبلناهوش هنحط عليه رشه ملح ورشه فلفل علشان كله يكون فيه الخضار مملح. خلاص حطي بقى التوابل اللي تحبيها. انا هنا حطيت سماق، وحطيت رشة شطة وبابريكا وحطيت كمان معلقتين من الهريسة اللي هو الفلفل الأحمر اللي عملناه مع بعض. وحطيت كمان بحط رشة من دبس الرمان. حطيت كمان معلقتين كبار من السويسي تشيلي صوص، تخلي طعمها تنقلها في حتة تانية خالص. ولو حابة بقى تزودي ملح على حسب راحتك بقى حطي الملح اللي تحبيه. هنا بقى اللحمة شايفين بقت عاملة ازاي؟ طبعا استوت، اخدت تقريبا اكتر من نص سوا، وبقى فيها نسبة صوص بالشكل ده. تعالوا بقى ناخد اللحمة دي او الرقبة دي ونروح بقى على الطاجن بتاعنا وننزل بيها على الطاجن من فوق. شايفين بقى الشياكة والجمال؟
بجد الطاجن ده انا متأكدة او ورقة اللحمة دي انها تعجبكم جدا ان شاء الله. هحط بقى باقي الخضار اللي هو البصل والكرات والكرفس والطماطم على الوش كده من فوق. يلا بقى بينا ونقفل بورق الزبدة، وبعد ورق الزبدة نقفل بالفويل علشان مش عايزين الورق الفويل يلمس الخضار ده. يلا بقى ندخلها الفرن على اعلى درجة اول ساعة الا ربع، بعد كده نبدأ نهدي النار ونسيبها تستوي براحتها. اخر ربع ساعة اكشفي الورق الفويل وسيبيها في الفرن، ولعي عليها الشواية لو حابة تاخد وش وبعد كده نطلعها ونشوفها مع بعض. ودي كده ورقة اللحمة زي ما قلت لكم، حابين تاكلوها كده زي ما يعجبكم. لو انتوا حابين انها تاخد وش نزلوها تحت الشواية 10 دقايق او ربع ساعة على حسب الدرجة اللي انتوا عايزينها. وبكده ورقة اللحمة خلصت معانا. تعالوا بقى نغرفها ونشوفها مع بعض. هحط عليها رشة كده من بقدونس او شبت او كزبرة خضراء زي ما تحبي بالشكل ده. يلا بقى بينا نغرفها ونشوفها مع بعض. شايفين خضار زي ما احنا شايفين كده مستوي، وكمان الصدمة اللي عملناها للحمة باللون اللي فيها بيدي طعم حلو جدا للحمة، وبيدي كمان طعم حلو قوي للخضار. وفي كمان كمية صوص عشان تتاكل مع الرز بالصوص ده بالخضار باللحمة، حلو جدا. يلا بقى بكده الفيديو بتاعنا النهاردة خلص. عايزاكم تقولوا لي رأيكم فيه، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تحطوا لايك واعملوا شير كتير. وسلام عليكم، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله.